المحل. مخلفة؟ هاي فرخة. ايه مخلف بس. هذه شو ما كانت حلوة. ها؟ ان شاء الله. يعني انت ما انت معي. بس راسه ناعم بعتقد انتايه. ان شاء الله. شوف لي هالفروخ. هيدا فرخ سيريا مقدري. هيدا فرخ 4 5 اشهر. هيدا فرخ رشدي. هيدا اللي بعد مش ملبسه لحد الجلفية السوداء، هيدا فرخ. شوف لي هالرقبة. هيدا اللي جال هون، شفته؟ والله عليك. لا كيف ما هو بيجي واقف على راس ذنب، هيدا واقف على راس، هيدا واقف. هاي بذرة ماريو حبيبي هاي. هاي مين بيو الأعمى؟ ها؟ هيدي هيدي المقلوبة ها. ها هيدي خيو كمان صار جاهز. ردي يلا هيدا يلا هيدا صار جاهز كمان، هيدا خيو هيداك المقلوب. تعال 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 لايك رشدي. يلا يلا هيدا ما حدا إني هيدا. مالله مالله عم تلبسهم باكيت اجانب؟ ايه. اي موديل هيدا؟ ولا هو طول هذيك السنة. هو طول هذيك السنة. ما بتكبره. خليك لا طوره هذا الفرخ بيجيب اعظم على خلينا بيجيب لايكات كثير هيدا. هلا بعد شوي بعد شوي. صور لك ذكر الجلفة الاحمر هي انتايه. انتايه هاي هاي انتايه هناك الذكر ها؟ ايه مزبوط مزبوط. بلغاري ولا ايراني؟ عاو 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 عاو. شو عم تربوا زرق؟ ليش عم تحطوا زرق؟ هو ما بحبش اللون الازرق بالمره. شفت الفرخ المخلب اسم الله عليه. ها؟ هيدا الاعور بيو، هيدا بيو الاعور اللي من عندك. هيدا الازرق؟ ايه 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 اسم الله عليه. ببين زيحته طلع. ما فيش ريحه. هيدا خد له قطشه. ايه هلا بنصور واحد. شمون؟ شوف هيدا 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 والله هاي اللبس الازرق. شوفوا هاي فرخه جديده، هاي اللبس الازرق حد الفحل الاحمر. شوف شو هالسمكه. هاي انت هاي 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 هيدا فحل، هيدا ابن طبعولك الاعمى. هاي اصل. هاي من وين؟ هاي من طيب. هي ذكر هيدا اكيد هيدا. ايه هيدا هيدا فحل. بين والله. هيدا فحل فرخ عمره 8 اشهر. مخلي هيدا غير شكل هاي. قرب الصورة بعدين بتقرب. بس ايه فيني، بس لازم تنشرون من مناخيرهم هول من قعرهم يا زلمه. لا التحتاني؟ ايه هيك شيء. لا ما هو التحتاني اللي مبين انه اصل. هو الزحلاوي اللي جاي عند ماريو قال بس كون شفته قال بطلوع بطلوع اصلي. هلا ما انا شو انا ما بعرف هيدا اصل. هيدا خيو هيدا. هيدا اصل. هيدا خيو ليه؟ شوف شو هالمقلوبه ايش عم تجيبه بضاعه. مش معقول. صور صور طب شرب البوجاوي. شو لعنة هاي؟ دخانة؟ هاي البنية، هاي البنية ايش عم بتجيب؟ هلا بفرجيك ايش عم تجيب، هي اللي جايب الشلوف. هاي الشوكولاتية هي اللي جايب الشلوف. هلا جايب جلف احمر بدي بفرجيك اياه. انتهي هاي؟ ها؟ شو ما كانت جميلة. جميلة جميلة.